واش اخوتنا الفلاحة، واش نتوما OK؟ لا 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 والله ما OK. عاتكي والله الا بغيتو تهربوا عليا بالله بالله. واش ندخل نتفرج شي فيديو كنسالي تنبغي نعبر على الراي تاعي، تنبغي نحط شي commentaire، تلقى 90% مكومونتيا في الشرق ومول الفيديو تيهضر في الغرب. علاش هادشي؟ و90% اخرى مقاتله بيناتها لتحت، تتخاصم وتتساب وتتعاير. مالكم على حالتكم؟ عباد الله والقاموس فردنا. اخوتنا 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 الله يهديكم علينا. والناس مسكينه ساعة تهضر وتتعبر وتوصل الرسالة ديالها للاخوان يتعاونوا معاهم يتساعدوا معاهم، وتتجي تدخل تتلقى عباد الله كاتبه يا ربي اللي دار ليا like الله يسعدو، يا ربي اللي دار partage لهاد الفيديو الله يكمل عليه، يا سيدي ربي اللي دارت لي abonner الله يزوجها. وتزوجي انتي بعدا 30 عام وباقي ما تزوجتيش، وتا دير وحده اخرى تزوج. واش منيتك يا المهبوله؟ واش تتفلي عندنا ولا؟ هذيك الحمقى الهربه هي تلقى شي واحد دير شي فيديو تيسب في الدين والملة، وتهبط ال commentaire تلقى واحد كاع ما موطي وتيقول لهم هل من محب للرسول ديروا like، هل ممكن ان اجمع 1000 like على كلمة الله؟ الله يجعلو يضربك، الله يعطيك السهل في الدروس. انا بغيت هكا دروس كيبداو تيسهلوا لك، وهذوك اللي تيديروا like لهاد النوع هذا انا بغيت لهم البسر في الصبع وكيتدلاو لكم البسر فيهم باش ما باقيش تكليكيو like. شوف الوقت كي دايرة، الساعة على برا كي دايرة، وفي ال social media كي دايرة. وعباد الله واش تتسعاو اللايكات تتسعاو ال partage؟ اش هاد الحالة هادي؟ والله الا تنحمد الله ونشكرو les likes ما تتصرفش بالفلوس، وما كنتش شفنا معاكم الاخر في هاد ال social media وحق الرب المعبود وبردنا.